السلام عليكم. Bonjour à tous, مرحبا بكم عن مادفان. اليوم ان شاء الله غادي نميموريزو لي syndromes épileptiques اللي يبان شويه difficile عند quelques étudiants. Pour moi, il faut juste نشوفو des vidéos et نفهمو كيفاش نحفظو. Donc نبدو la première vidéo. Fernand, il est trop grand, Marguerite, trop petite. Quand tu veux la faire danser, elle sur la pointe et tout ça. Tape dans les mains, Roman. Roman, tu tapes dans les mains, ma chérie. Oui, Tu m'entends là? oui, Tu continues ta petite chanson? Tape dans les mains, Roman. Tu tapes dans les mains? C'est bien. Qu'est-ce que tu faisais? j'étais dans la lune. Tu viens d'être dans la lune. D'accord. Est-ce que tu te rappelles ce que tu chantais avant? Oui, Fernand. Fernand, tu t'en rappelles? D'accord. Donc كيما رماركينا في لا فيديو سي اون في اللي بالك عندها واحد 8 سنين 9 سنين. anyway اللي كانت تغني سودانمون حبست ما حركت ني راسها ني والو، قعدت مفيكسه لو ريغار تاعها في كانت تشوف شويه تحت. ابري جوست يديها كانوا يتحركوا صح. ابري كلكو سكوند عاودت فطنت وكانت متفكره بلي كانت تغني نورمال تما ما نساتش. دونك هاد لا كريز ديبيليبسي سموها كريز d'absence. Épilepsie absence de l'enfant. C'est la forme fréquente d'épilepsie de l'enfant ou toucher généralement les filles. نتفكروا بلي les filles parce que شفنا une vidéo اللي فيها une fille. صح. هادو لي كريز يجونا من 4 à 10 ans. قلنا بلي كيما الغريانة ديجا عندها 5 عندها 8 ans ولا. Et elles sont caractérisées par une rupture du contact de début et de fin brusque. كيما شفنا حبست ما ولات تحرك والو، لا الديبي تاعها ولا فان تاعها برusque، وكانت تفيكسي على لو ريغار تاعها وحبست الغنى تاعها. دونك اكتيفيتي اي اريتي. و تاني دي زوتوماتيزم كيما هي كانت تحرك يديها كيما لي موفمون دي ميتي لو بان ولا بور لي شارج زعما اللبس تاعها تقعد تاكل فيهم بلسانها ايتترا. Elle se répète plusieurs fois par jour. شحال من خطره يجوهم هادو لي كريز d'absence يجو شحال من خطره في النهار اي ما يطولوش بزاف 4 à 30 سكوند. وش هما لي ستيمولوهم؟ لا ستيمولاسيون لومينوز تما الضوء بزاف، ولا ليبيربني تما كاين كنت نشوفو في اليوتيوب كاين دي فوا يعطوهم ينسفوا على واحد جو سي با حنا كي نسموها واحد العفسه الدور، جو سي با كيسموها في بالي خريره ولا جو سي با. دونك يقعدوا يدوروا فيها هكا ينسفوا حتى لي تجيهم لا كريز دابسونس. لاسوبيسمون تما الرقاد ولا لو مونك دو سومي تاني ما يرقدوش غاية، ولا سيغتان زونتي ايبيليبتيك كيما الكاربامازيبين ولا الفينوباربيتال. anyway دونك كيفاش نتفكروا هادو؟ نتفكروهم هكا نتخيلوا في راسنا باللي كون نرقد غاية ولا ما نرقدش غاية، والعفسه اللي عندها علاقه بالضوء عندها علاقه برقاد هي الضوء ما يخليناش نرقدوا غاية، ولا من يكون كاين البرد تاني ما نرقدوش غاية صح. دونك الرقاد ما نرقدوش غاية شاي الحاجه اللي ما تخليناش نرقدوا غاية؟ الضوء والبرد. ليبيربني هي زعما البرد هي ليبيربني هي يقعدوا ينزفوا بصح حنا نفكروها بلي البرد صح. و سيغتان زونتي ايبيليبتيك في جيش نشوفو دي بوفي دو بوينتون جينيراليزي à 3 Hz de début et de fin brusque. Généralisé parce que déjà la crise d'absence c'est une crise généralisée ماشي فوكاليزي كيما اللي غادي نشوفوهم après. Focalisé قلال la plupart généralisés sur un rythme de fond bien organisé. يكون la personne تكون هذيك normal تما عندها un rythme de fond bien organisé. Après soudainement تجيها la crise ou la crise d'épilepsie كما قرينا في الكور اللي قبل. C'est une décharge électrique, une hyperstimulation. Donc هادو سموهم des bouffées d'ondes.
généralisé. ولو ديبي تاعهم ولا فان بروسك هادي ميم ماشي في لو جي في الحقيقه فلاكي هكا قدامنا لا بيرسون نشوفو بلي لا فان و ديبي بروسك. تريتمون عندي 3 موليكول اللي هما ليتوسوكسيميد والفالبروات واللي لي موتريجين لا موتريجين مش عارفه كي نقرا. anyway كيفاش نتفكروا هادي ليتوسوكسيميد يشبه للسومي، فيه الاس تاع السومي. الفالبروات فيه الفي تاع الفابور هيبربني، ولا موتريجين فيها ال تاع الستيمولاسيون لومينوز تاع لا لوميير. لا موتريجين فيها ال تاع لا لوميير. دونك الفالبروات فيه الفي تاع الفابور تاع الهيبربني. لا موتريجين فيها ال تاع لا لوميير تاع ستيمولاسيون لومينوز. والليتوسوكسيميد فيه الاس تاع السومي تاع لاسوبيسمون ولا تاع لو مونك دو سومي. صح. دونك ليفولوسيون لي كريز هادو غادي ينقصوا حتى زعما فيغ لادوليسونس. دونك 85% دي كا تما هادي حاجه بينين. وبالك تخلينا كالكو سيني نوروبسيكولوجيك كيما دي تروبل دو لاتونسيون ولا ما يوليش يكونسونطري غايه ولا ما يرماركيش ولا تروبل دي فونكسيون اكزيكوتيف كيما لا ميموار وكاع بلوتو كيما دي تروبل اكزيكوتيف كيما البلانيفيكيشنز وكاع زعما ما يبقاش يدير دي بلان وكاع. اي دي تروبل دو لا ميموار فيربال و فيزيو سباسيال. صح. وتقدر تيفولونا تاني فيغ اون ايبيليبسي ميوكلونيك جوفينيل اللي غادي من بعد ان شاء الله نهضروا عليها. مي هادي غاغ زعما غاغمون. دونك لا بلوبار نقدروا نقولوا بلي l'épilépsie d'absence c'est une épilepsie qui est bénigne parce que تيفولينا la régression vers l'adolescence. صح. OK. Pour l'épilepsie تاع l'adolescent ما صبت une vidéo mais bon هما moins fréquentes que l'épilepsie d'absence تاع l'enfant ou le même traitement اللي هو l'étosuximide ou le valproate lamotrigine. Le G c'est bouteille la même chose, des bouffées de pointantes généralisées sur un rythme de fond normal ou les mêmes stimulants اللي هما la privation du sommeil ou la fatigue ou quelques antiépileptiques كيما carbamazepine, phénobarbital, phénotoïne. L'âge هو l'âge تاع l'adolescence من هاكا ماكسيموم 17 ans. مش عارفه علاه قالوا من 7 انا بور ما 7 ماش adolescent. صح. لو بوين اللي خصنا نيماجينو ان adolescent اللي كانوا يجي دي كريز تونيكو كلونيك جينيراليزي اللي هما لي كريز اللي نعرفوهم نورمال تاع يطيح ويبدا يردح ايتو ابري كلكو موا ينقصوا وتجي موراهم لابسونس وتجي وسي بالك عينيه يتحركوا اللي هما يرجفوا اللي هما دي ميوكلوني. دونك la crise d'absence de l'adolescent تقدر تكون précédée par des myoclonies ou des crises tonico-cloniques généralisées. Donc هذا le point اللي خصنا نيماجينوه باش نتفكروا هذا le point. نروحوا la deuxième vidéo اللي فيها le troisième syndrome. Good. What'd you do? I did all my teacher said. Oh, yeah? Yeah. What kind of work did you do? I don't know. You don't know? No. So then how do you know you did what you were told? I don't know again. Look at me. What? I didn't know again. You don't know what? I didn't know what you're talking about. I was speaking. Hey, look at my hands. Can you count my fingers? 1, 2, 3, 4, 5. The next one. Okay. Well, just count them on this hand twice for me. 1, 2. كيما شفنا في هذا الفيديو لا في عندها دي شوفو جون بعد هي نقولوا دي شوفو بلون ولا نقولوا دوري ولا ماني عارفه نقولوا مي بون حنا نتفكروا جون باش نتفكروا لو سيندروم دو جيفونس. صح. كيما رماركينا عندها واحد 7 هكا دونك نقولوا بين 6 à 8 ans.
كنا نشوفو جيفونس فيها 7 لتر، دونك حنا نتفكرو هادي دونك من 6 حتى ل 8. لا شوز اللي رماركوها بلي هاد لافي كانت ترمش بزاف، ماشي ترمش مي عينيها يتبلعو، وهادي سموها ميوكلوني دي بوبيير، وكانت نورمال ما كانتش تتغاشى ولا كانت تسكت تحبس على الهضره ولا زعما ابسونس، دونك افيك او سون ابسونس على حساب، بصح هاد لافي كانت نورمال، كانوا يجوها دي ميوكلوني وتكمل هضرتها وتهضر مع هداك بوها ولا جو سي با. دونك لو سيندروم دو جيفونس فيه اون ترياد هي 3، دونك 3 من مشتقات 6 اللي هي الرقم لاج انفيريور. دونك لا ترياد هذه فيها اون ميوكلوني دي ميوكلوني اللي هي كما قلنا عينيه يقعدوا يرجفوا افيك او سون ابسونس، فيه دي كريز اي دي انومالي فلوجي. هادو لي كريز يجوهم من يبلع عينيه، تما هو راه نورمال من عينيه تبلعو يبداو هادوك لي بوينت دوند. و لا تروازيام شوز هي لا فوتوسنسيبيليتي اللي هي يكون يديرونجا من الضوء، سنسيبل على الضوء. هادي باش نتفكروها نيماجينو هاديك العريانه دايره نوادر كحلين، صح؟ دونك لا ترياد هي دي ميوكلوني اللي هما دي سوكوس مسكولير تاع لي بوبيير، دي زانومالي فلوجي اللي يجو بسبب لا فيرميتور دي زيو. لا فيرميتور دي زيو ديجا كاينه في لي ميوكلوني، لا فوتوسنسيبيليتي ونتفكروها بهاديك العريانه دايره دي لونيت نوار، لونيت دو سوليل ولا جو سي با. anyway donc les myoclonies palpébrales قالك représentent l'élément caractéristique de ce syndrome Givens اللي عندها غريانه عندها des cheveux jaunes. Elle consiste à des secousses marquées سيهدرنا عليها et une élévation des globes oculaires, voire la tête, avec ou sans absence. هنايا ما كانتش تبان. Et les cris sont brefs, 3 à 6 secondes. هذه باينة. قلنا 3 هذا رقم مهم في الsyndrome de Givens. Et surviennent essentiellement à la fermeture des yeux. Et les crises tonico-cloniques généralisées sont rares. Et le G, tant que c'est une crise généralisée, il montre des bouffées de pointe généralisées amples à la fermeture des yeux. Le traitement est le valproate ou la lévocitérésine. Lévocitérésine, c'est un antihistaminique chaninchkel. Pardon, léviteracétam. Où le pronostic est constamment favorable. مسكينة هاد الغريانة ما عندهاش الزهر apparemment. Donc هذا ما كان. Donc pour le traitement كيفاش نتفكروه؟ donc كيما قلنا هاد l'enfant elle lève ses paupières, ses yeux et son visage. donc elle lève طلع normal, lève نتفكرو lève. و الVPA نتفكروها ses yeux eye بالانجلي بصح و V visage و P paupières. donc visage ou eyes ou paupières VPA. donc lève ou VPA. L'épilepsie myoclonique juvénile في le nom كاين jeune و كاين V تاع 20 ans اللي بين 6 و 26 ans. donc هي تجي بين 6 و 26 ans صح. و كاين ميوكلوني اللي هما دي سكوس ميوكلونيك بيلاترال سيمتريك peu après le réveil. كيفاش نتفكرو هاد الفقرة كاع كيفاش نتفكروها؟ دونك نيماجينو كاين واحد الغريان اللي عندها واحد 12 هكا مقلش بزاف، مقلش وما يعرف يدير والو في هاد الدنيا. دونك ناض صباح ابخي لو ريفاي تاعه راح للطابله وهو موالف ياكل هكا جو سي با شيكولا ولا كش حبسه، ما صابش، خبط بيديه لزوج الطابله، صاب هو خضره ما عجبتاش، ضرب بيديه زوج الطابله بلي ما عجبتنيش هاد الماكله. هذا الغريان معلق بزاف من ماما ايا، وكون ما تكونش كاينه ماما ما يقد يدير والو. ماما ديسيدت باش تعلمه وباش تعاقبه ديره في اون شامبر
اللي ما فيهاش لا لوميير وما تعطيش الكاربز تاعها اللي يبغيهم الشوكولا ودوك الصوالح الاخرين anything اللي هو كاربز اللي يبغيه. دونك الملخص المفيد les myoclonies اللي هو من نضرب بيدي على زوج طابلة ce sont des myoclonies bilatérales et symétriques peu après le réveil parce que هو من ناض ما صابش العفسة هذيك اللي هو موالف يفطر بها. متعلق بزاف بماما دونك فارماكو سنسيبل اي فارماكو ديبوندون صح. و دونك ماما ديسيدت باش ديرها في اون شامبر اللي ما فيهاش لا لوميير قلنا نفكروا بها لا موتريجين ما لازمش نعطوه لا موتريجين باسكو تقد تاغرافينا وما لازمش نعطوه الكاربز اللي هي كاربامازيبين صحيح. و تريتمون لي افيكاس عندي لي فيتيراسيتام و الفالبروات و الاخر صحيح صح. فارماكو سنسيبل هي دي دوز صغار يقدو يريغليونا ليبيليبسي بصح فارماكو ديبوندونت معناتها ما نقدوش نحبسو هذا لي ميديكامون اوكي دونك نديرهم دائما دونك فارماكو سنسيبل دي فابل دوز يريحونا هاد ليبيليبسي مي ما لازمش يحبسو دونك فارماكو ديبوندون. الكريز تونيكو-كلونيك جينيراليزي بريدومينونت هما لي دايما لي زعما لا فورم كومون اللي نعرفوها تاع لي كريز ديبيليبسي اللي شفناها في لا فيديو لاج تاعها من 5 à 26 ans et les filles هما les plus atteints l'épilepsie généralement les filles في كاع لي تيب ما عدا quelques-uns ولا ان اللي غادي نشوفوه دروك et elles sont caractérisées par des crises tonico-cloniques généralisées ou بالك des absences ou la myoclonie. Donc, يقدروا يكونوا associés. Elles sont déclenchées par la privation du sommeil, la prise d'alcool ou le carbamazépine ou l'oxcarbazépine. صح؟ كيفاش نتفكروا هادو؟ Donc le tonus musculaire باش يكون عندك un tonus musculaire مليح لازم لك ترقد غاية وتزابي الكحول ما تشربش زعما الكحول صح ترقد غاية دونك كوما ترقدش غاية اللي هي لا بريفاسيون دو سومي غادي تجيك دي كريز تونيكو كلونيك تونوس وكنت تشرب دونك غادي بريز دالكول غادي تجيك دي كريز تونيكو كلونيك دونك il faut تزابيهم les carbamazépine و oxcarbazépine اوكي نروحو دروك لي كريز فوكاليزي Hi buddy, can you give me a high five? Can you kiss my hand? Kiss my hand? That is your mom. Can you point to your mom?
Donc l'épilepsie focalisée الأولى هي l'épilepsie à paroxysme rholandique ou l'épilepsie avec pointe centrotemporale. Donc زعما في le lobe temporal في le centre تاعه صح. Donc elle est fréquente. Le début تاعها من 2 حتى 13 ans. Et le pic تاعها من 7 حتى 8 ans كيما هاد l'enfant اللي شفناه بالك عنده 9 ans ولا 10 ans. كيفاش نتفكروا هذا غولونديك؟ نتفكروه بلا فيديو هذاك الغوريان نسموه رولاند صح. هاد l'enfant ما عندهش des antécédents personnels neurologiques. C'est important parce que l'épilepsie زوجة تاع le lobe temporal اللي هي la face interne du lobe temporal فيها antécédent de fièvre ou la convulsion fébrile صح. أيا donc chacun fait de la crise. La crise, elle survient généralement la nuit et se manifeste par des secousses cloniques du coin de la bouche et émission de sons gutturaux et tremblements de la mandibule et gêne pour bouger la langue et avaler et bavage et paroles difficiles ou impossibles. هاد لا فيديو ماشي بان فيها هاد الهضرة مي كاين واحد لا فيديو في اليوتيوب ما صبتهاش مي بغيت نصنع هاد لا فيديو باش نوريها لكم مي تشوفوا اون في اللي مصورينها في الظلمه باسكو كانت لا نوي. هاد لا في كانت بغون لحد راني نتفكرها. كانت لها فمها وفمها هكا يرجف لا مونديبول تاعها ترجف وميم لو كوان دو لا بوش تاعها يرجف دونك دي سكوس كلونيك وكانت تخرج لا ساليف من فمها هكا تشوفوا هكا لا ساليف بيضة. راني نقول لكم بالتفصيل باش تيماجينو باسكو ما تقدش تافالي ما تقدش تحرك لا لونغ صح. وكانت دير ان صون لي دير ولا جو سي با دي سون غوتورو هكا تسمعوهم في لا فيديو كاع. مالوغوزمون ما صبتش هذيك لا فيديو. هيا دونك تفكروا هاد لا ديسكريبسيون اللي نقولها لكم اون في برون اللي صوروها على فامي تاعها في الليل تشوفوا هكا بلا طورش وكاع باسكو الظلمه وكانت حلها فمها هكا المونديبول تاعها ترجف وتاني لو كوان دو لا بوش يرجف ويخرج لا ساليف من فمها باسكو عندها impossibilité d'avaler وش تاني ودير دي سون غوتور ودير etc. Donc fleu j'ai عندي des pointes diphasiques centrotemporales activées par le sommeil كما قلنا هادو les crises يجوا في le sommeil و diphasique كيفاش نتفكروها بلي هاد l'épilepsie عندها deux noms اللي هي paroxysme rholandique و centrotemporal. même le nom centrotemporal فيه زوج تاع المركبات centrotemporal صح. Dans 70% des cas عندي l'enfant يدير غير زوج تاع لي كريز في العام. l'anomalie génétique responsable هي الميوتاسيون du gène GRIN2A. كيفاش نتفكروا هذا الجين GRIN2A؟ l'enfant لك remarqué على لابس une chemise à carreaux verte زعما لي كارو تاعها vert verbe l'anglais هي green صح. donc GRIN2A صح. أيا وقالك c'est une épilepsie bénigne fonctionnelle. La guérison تاعها spontanée donc avant la fin de l'adolescence donc مين spontanée علاش نديرو لها الدواء donc l'abstention thérapeutique et de règles. Bo. The light here? Yeah. Can you talk to me? Come on. Bo. Come on, bud. Right there. Bo. Come on, Hey. get my hand. Is it on? Yeah, I turned it on. Okay, that's fine. I need you to take out. Boo. Please. Boo. I need you to take out your phone. I need to see what time it is. Hey, Bo? Boo Bear. نروحو دروك للسيندروم دو بانايتوبولوس. دونك هذا ديبوت تاني من 1 حتى 14 جون لونفونس والبيك تاعه 5 ans. et aussi
يجي في الليل. دونك لو سيندروم اباروكسيزم غولونديك يجي في الليل وبانايتوبولوس تاني يجي في الليل. كيما شفنا في لا فيديو كانوا ديجا يصوروا في الظلمه، لكن شفتوا كاين فلاش تما تفكروا هذاك الغريان باللي صوروا في الظلمه. كيفاش نتفكروا ديجا لا فيديو انا حسيت بلي هذاك الغريان تاع المو هكا راه ستاغني وحال عيني ايتو ولي زيو ديفيي ولا كولور تاعها راهي بلو كاع. انا حسيت راه جونغ لايك مامي كيما المومياء هكا. دونك تفكروا الفراعنه ديجا بانايتوبولوس يشبه الاسم تاع فراعنه صح. دونك كيما شفنا في لا فيديو سي كان الغريان لي زيو تاعه ديفيي وكان اوسي جونغ ما يتحركوا ما والو، وكان عندها سيانوز ولي سيمبتوم فيجيتاتيف ما كانوش باينين. كيفاش نتفكروا لي سيمبتوم فيجيتاتيف اللي هما فوميسمون بالور وميدرياز وتروبل كارديو ريسبيراتوار اي تو؟ كيفاش نتفكروهم؟ الفراعنه بكري باش كانوا يحنطوا دي فوا يوتيليزو دي فيجيتو. دونك نتفكروا لي سيمبتوم فيجيتاتيف صح. دونك بانايتوبولوس يشبه اسم تاع كاشا فرعون الفراعنه. ديجا الغريان كان عينيه ما يتحركوش وديفي وكان سيانوزي ايا ودونك يشبه للفراعنه. لا سيمبتوماتولوجي فيجيتاتيف نتفكروها باللي فيجيتو اللي كانوا يحنطوا بهم لي مومي تاعهم. قالك في البداية لا ماجوريتي دي كا لا كونسيونس تكون نورمال ابخي كل ما زادت لا دوري دو لا كريز اللي هي فوق 10 مينوت توصل حتى 30 مينوت ولا دي زور. 10 مينوت نتفكروها ب10 تاع لي لتر اللي راهم في بانايتوبولوس. دونك كل ما زادت لا كريز كل ما لا كونسيونس فا سالتيري. لو جيردين سيبو فيه دي زوند لونت كيما اسم بانايتوبولوس اللي طويل و لون باش ينتطق. لونت مولتيفوكال ا بريدومينونس اوكسيبيتال نتفكروها ديجا بالديفياسيون دي زيو. شكون اللي ريسبونسابل على لا فيو؟ هو اللوب اوكسيبيتال صح. لو دياغنوستيك ديفيرونسيال هو لا ميغرين ولا غاسترو اونتيريت اللي فيهم دي فوميسمون ولا في الميغرين لي زورا. و لو برونوستيك اي فافورابل عندي 2 à 5 كريز اون تو كاع وتقد تولي تديفلوبا اون ايبيليبسي اباروكسيزم سونترو تمبورال هكا يقولوا سيتها مهم غولونديك اللي تسمى شوفوا من العينين تروح للفم. اوكي لو تريتمون هو لانجيكسيون تاع بنزوديازيبين اون كا دو كريز برولونجي. ولا كانت لي كريز سون بو فريكونت ما نديروا لها والو ابستنسيون ثيرابوتيك. كيفاش نتفكروا البنزوديازيبين باللي في السيندروم دو بانايتوبولوس بنزوديازيبين يشبه كلمة بنزين والبنزين يشبه كلمة البنزين هو ديجا من البترول والبترول ديجا جا من آلاف سنين بسبب الحيوانات والنباتات اللي تحلوا. دونك لي فيجيتو اللي هدرنا عليهم للتحنيط تاع لي مومي تاني صنعوا لنا البنزين اللي نستعملوه كوم تريتمون اللي هو بنزوديازيبين. اوكي صح. ليبيليبسي ا كريز اوكسيبيتال دو ديبي تارديف ولا يسموهم لي تيب كاستو ما صوبت اون فيديو مالوغوزمون. مهم هي تشبه للسيندروم دو بانايتوبولوس. ديجا سي سون دياغنوستيك ديفيرونسيال مع لا ميغرين. من لو نون كاين دي كريز اوكسيبيتال تما la clinique il y a des hallucinations visuelles simples, déviation des yeux de la tête qui met le syndrome de Panaitopoulos avec parfois propagation bilatérale tonico-clonique, les crises tonico-cloniques généralisées normales et il joue durant la journée diurne et parfois suivi de céphalées اللي يشوف des hallucinations بدا راسه يضره من بدا بالك يجوا des vomissements et des nausées dans 50% des cas. عندي une prédisposition génétique اللي ماهمش حاضرين عليها et le G غادي نصيبو des points d'onde occipitales qui s'atténuent ou la disparaissent à l'ouverture des yeux. تما من يحل عينيه يروحوا هادو les points d'onde. شكون اللي من يبلع عينيه يجوا هادو les points d'onde؟ تفكروا شويه. le type gasto l'épilepsie de Givens, syndrome de Givens. Le syndrome de Givens, il y a les points d'onde mini belaïne ou le type gasto occipital
من يحل عينيه يجوا لي بوين دونت صح. كيما قلنا شو كنت نقول حاجه لو دياغنوستيك ديفيرونسيال هو سيندروم دو بانايتوبولوس ولا ميغرين. ليفولوشن يا يريح يا ما يريحش. دونك لا غيريزون دون 50% ولا تقعد لي كريز دون 40%. اي لو تريتمون هو كاربامازيبين. دونك كيفاش تفكروها ولا ماني عارف. انا هادي عقلت عليها ديريكت باللي الكاربامازيبين وحده للسيندروم ليبيليبسي اوكسيبيتال. اوكي نروحو شويه ليبيليبسي دو لا فاس انترن دو لوب تمبورال صح. دونك الديبي شي لونفون ولا شي لادولت هنايا صح. عنده دي زونتيسيدون دو كونفولسيون فيبريل كومبليكي. كيفاش نتفكروا لي كونفولسيون فيبريل في لا فاس انترن دو لوب تمبورال صح. نتفكروا لا فييفر وهي كيفاش نمزوروها في بزاف بلايص من بينهم. كيفاش نمزوروها دونك باغ اكزومبل في لا بوش نورمال، في لوغاي، في لي زيسل سو لي سيل زعما في لانوس. دونك هادو كاع نقدروا نسموهم دي بلاص لي ال سون انترن. هي elles sont pas tellement internes بصح حنا نقولوا بلي elles sont internes مع لي سيل سو لي سيل ما راهيش كيما البلايص الاخرين. باغ اكزومبل لا بوش راهي بلاصه انترن نحلو ونبلعو، لوغاي تاني ندخلو داخل، لانوس اوسي. دونك سوا لا انترن دونك نتفكروا لا فييفر في لا فاس انترن دو لوب تمبورال. دونك لي كونفولسيون فيبريل جايين في ليبيليبسي دو لا فاس انترن دو لوب تمبورال صح. Après, les crises se manifestent par une sensation du gène respiratoire ascendante bien mémorisée par le patient, suivie par un arrêt psychomoteur ou fixité de regard ou mâchonnement, activité gestuelle, etc. Donc, أنا كنت نتفكر باللي l'épilepsie de la face interne du lobe temporal c'est une absence précédée par un gène respiratoire صح. تسمى الأولى عندها une symptomatologie respiratoire ascendante peut-être تجيها une absence. Après يدير une activité gestuelle simple في يديه كيما l'absence normale ومن بعد attitude dystonique كيما هكا واحد عنده une dystonie في le membre supérieur contralatéral. تما أنا عندي lobe temporal droit. الكونترولاتيرال هو الجوش هو اللي يكون فيه اون ديستوني. لي غام غادي يكون عندي اون سكليروز ايبوكامبيك. كيفاش نتفكروها دونك ليبوكامب حيوان مائي جميل كيوت يبغوه اي ثينك الغراوين مانيش عارف مي بون غادي كيما راكم تشوفوا في هاد لا فوتو اللي راني حاطتها الكعاله تاع هاد ليبوكامب جايه دايره للداخل انترن. Donc l'épilepsie de la face interne du lobe temporal. Après, en cas de pharmacorésistance, قال لك نديرو une chirurgie. صح. كيف نتفكروا chirurgie مع سكليروز etc. شفتكم هذا غوري انا كتلتني بزاف. anyway هذا عنصر الشفقه اللي جانا نسحقه بزاف في الميموريزاسيون. علاش؟ باسكو ديجا ريماركينا في لا فيديو لو سبازمون فليكسيون اوكي. لو دوزيام ماركور ولا جو سي با سي كو مالوغوزمون هاد الغوريانه غادي تقعد عندها ان روتار بسيكوموتور اي كلشي مخلط في اللوجي صاي صح. لي زيتيولوجي تاني مالوغوزمون يا ما على بالناش هما يا بوست انوكسيو سي با ايفيدون كاع هادي ماشي مليحه اي سكليروز توبيروز بورنوفي دو بورنوفي كلشي ماشي شباب. سي اون ايبيليبسي تاني مالوغوزمون فارماكوريزيستونت اي تريتمون عندي الكافاباترين وينقص لنا لو شون فيزوال ولا لي كورتيكويد ولي كورتيكويد تاني ماشي مليح. و لو برونوستيك ديجا اي ديفافورابل دون 2 تيير دي كا. دونك تفكروا عنصر الشفقه اللي جاكم
في هذا الآخر عندنا لا ترياد اللي فيها لو سبازم اون فليكسيون صح. لو سبازم اون فليكسيون كنا نشوفوه في لا فيديو. عندنا اوسي لو روتار بسيكوموتور اللي غادي تجيها ولا لي بسياريتمي في لو جي ou le pronostic défavorable dans 2 tiers des cas ou le traitement qui est résistant la pharmacorésistance ou le traitement اللي كاين gabapentin déjà ماشي مليح ينقصنا le champ visuel ou les corticoïdes ou même les corticoïdes ماشي مليح. OK صح. ou c'est une encéphalopathie هذه تاني بوان اللي خصنا نفكره. صح. كنتو تشوفوا باللي راهي تحرك في راسها جونغ تحسبها هي راهي ترقص. واحد من يرقص نقول له باللي عندك الغوست وراك فرحان اتسيتيرا. دونك نتفكروا غاستو كانت تحرك لونسيفال تاعها هكا ديفيه دونك انسيفالوباتي صح. على عكس لي فوتو لي فيديو اللي شفناهم لي سيندروم اللي شفناهم هذه سيتون épilepsie ou un syndrome qui touche les garçons plus que les filles et débute entre 2 et 7 ans. عندها une triade. شكون اللي عندها triade؟ عندنا le syndrome de Givens عندها triade وويست عندها triade وهذه لينوكس غاستو تاني عندها triade. شي هاد لا triade تسمى W و G والL نقدو نلموهم في كلمة جافيل لكن كتبنا دبليو في بلاصة الفي دونك جافيل. هادو لي ترياد. شي هاد لا ترياد عندي اسوسياسيون دو بليزيور تيب دو كري. تسمى هذيك الغريانة مسكينة عندها كاع عندها تونيك اكسيال عندها اتونيك وعندها ابسونس اتيبيك وعندها روتار دي زاكيزيسيون وعندها دي بوين دوندلونت ديفوز ا لو جي. هادو والله غالب زعما ما صبت كيفاش نلمهم عقلوا عليهم كيما راهم. ليفولوسيون تاعها déficience intellectuelle, crise et réfractaire et parfois état de mal épileptique responsable de décès ou traitement ou الفالبروات ولا motrigine ou rifinamide ou chétani le clobazam ou بالك الرégime cétogène ou stimulation du nerf vague يكون عندهم une efficacité صح. هادو قلت لكم ديزولي ما سبت لهمش اون ميثود ميموتكنيك انني عقلت عليهم كيما راهم. سي لو سول سيندروم اللي ما خدمت فيه والو ما حوستش عليه زعما. anyway نروحوا للونسيفالوباتي الطويله كاع في الاسم. l'encéphalopathie épileptique avec pointe onde continue du sommeil long. وعيت وانا ننطق في هذا الاسم. heureusement ما غاديش ننطقوها بزاف هذا الاسم parce que c'est rare et débute chez l'enfant de 5 à 7 ans et se manifeste par une triade aussi. شوفي هاد لا triade فيها des troubles de langage وفيها hyperactivité و troubles de l'attention et du sommeil. صح. والله لا بانت لي انا كيما كاع غراوين تبالي كاع غراوين عندهم هادو التصفال مش عارف. anyway صح. les crises قالك d'épilepsie sont rares ou le G c'est bon. des points d'onde de grande amplitude كيما هذا الاسم الطويل et bilatéral et synchrone continue ou subcontinue هادو نشوفوهم flânant continue du sommeil long en moins في 85% du tracé du sommeil long صح. وفي plusieurs enregistrements باش نكونفيرمو صح. OK donc c'est une urgence médicale. وهاد l'urgence لازمنا نبريزوها en charge en milieu hospitalisé spécialisé et elle est résistante aux antiépileptiques. مزية elle est rare. donc باش نداوها نتريتوها بليدروكورتيزون à la dose de 10 mg pendant 1 mois et demi avec dégression progressive des doses sur plusieurs mois. toujours l'hydrocortisone نبداو نقصوه بشويه
et de fortes doses de benzodiazépine. شكون اللي داو benzodiazépine تفكروا syndrome de Panaytopoulos sont aussi utiles. بزاف les anti-épileptiques كاع اللي درنا عليهم من لحد الآن elles vont aggraver la symptomatologie et l'évolution elle est spontanément favorable à l'adolescence où يقعدونا quelques séquelles cognitives comportementales بالك يقعدوا. اوكي heureusement كملنا عييت وبالك رماركيتوني بلي نهضر بشويه باسكو سي فري راني نهضر بشويه باسكو راني عاي وراه الليل اي بون دونك ان شاء الله يا ربي يكون هاد لا فيديو تكون بينيفيك بور فو وعاونتكم ان شاء الله يا ربي ما راهش ديفيسيل كيما كان يبان وصاي. الا كان بغيتو تقولوا عفسه قولوها لي في لي كومونتير، بغيتو تصحوا لي قولوا لي في لي كومونتير، ولا كان si vous avez d'autres astuces pour aider plus قولوا لي كتبوهم في لي كومونتير toujours. Et merci.